واحدة من الطرق اللي بنبرمج بها الكمبيوتر بتاع الطيارة اسمها FBWA. في الطريقة دي انت بكون عندك ريموت عايز تتحكم في الطيارة دي، لكن انت ما حريف شديد في السواقة، ما بتقدر تسوق الطيارة بصورة كويسة. كويس، يعني انت okay ممكن شنو؟ ممكن تقدر تتحكم في الطيارة، شايفين؟ تتحكم في الموتورات دي واي حاجة من الريموت، لكن انت ما حريف شديد، فعايز الكمبيوتر بتاع الطيارة يحافظ لك على التوازن بتاع الطيارة، يعني التوازن الصعب اللي هو اللي بيحتاج لحرفنه. كويس، انت بس داير تلف يمين تلف شمال وكده، وداير السواقة بتاعتك تكون سهلة. ففي الحالة دي بنبرمج المتحكم ذاته بحاجة اسمها FBWA، هو بيحافظ على التوازن بتاع الطيارة. اذا انا يعني مثلا فجاة كده شنو حركته بصورة قاسية كده، شايفين هو بيتحكم شنو؟ بيتحكم برضه في الموتورات دي بحيث انه شنو يحافظ لك على ال balance بتاع الطيارة. ال mode ده اسمه FBWA للناس شنو؟ للسواقين الاربعة. السلام عليكم.